السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نواصل سلسلة دروس. توقفنا في الحصة الماضية عند قلنا لا فورم الجبري جرافيك. شرحنا كيف خرجنا ليكواسيون هذه زاد، كيفاش حولناها بورتلاند، ومن بعد كيفاش رسمنا الشيما. الآن هنا فقط هذا الشيما توضح كيفاش نقدر ندير ديمونستراسيون. يعني إذا كان عندي شيما وحبيت نعرف لا سورتي من خلال لونطري، نقدر ندير قيم كيما هاك. مثلا تلاحظوا عندي هنا صفر صفر، ناخذ صفر صفر، هنا الصفر يرجع واحد باسكو هذه بار يرجع واحد، ومن بعد هنايا هذا الصفر يمشي هنا، صافي صفر في واحد يخرج صفر، وهنا عندي هذا الصفر منفي يرجع واحد، وهنايا صفر منفي مضروب في الواحد يرجع صفر، صفر زائد صفر يخرج صفر. معناها حالة الأ تساوي صفر، بي تساوي صفر، اس تساوي صفر. ناخذ حالة ثانية، مثلا إذا كانت الأ تساوي صفر، بي تساوي واحد، راح تكون أ تساوي صفر ترجع تساوي واحد، والبي واحد، واحد في واحد تخرج هنا واحد، وهنا أ تساوي بي تساوي واحد منفية صفر مع صفر، صفر فوا صفر إيكالا زيرو، دونك زيرو بلس أن إيكالا أن. في الحالة الأ تساوي صفر، بي تساوي واحد، النتيجة تساوي الأس تساوي واحد. ونقدروا نزيدو نبرهنو من أجل الواحد صفر ومن أجل الواحد واحد، ونقدروا مباشرة هنايا بالطريقة اللي عطيتها لكم قبيل مباشرة. عندي هنا أ تخرج أ بار، وهذه بي يعني أ بار بي، هنا تخرج أ بار بي، وعندي بي منفية صافي بي بار مع الأ، يعني أ بار بي بلس بي بار أ، أ بار بي بلس بي بار أ اللي هي ليكواسيون مباشرة. يعني الآن ندخلوا الباساج دو لا طابل فيريتي على فورم الجبريك، وهذه يعني شرحتها قبل، نزيد نعاودها من أجل التثبيت. هنا حاب نروح من طابلو فيريتي، حاب نروح الفورم الجبريك، يعني من طابلو فيريتي حاب نروح ليكواسيون. هنا شرحنا وقلنا عندي فونكسيون اف دو ا بي سي، هنا راني كتبت النتيجة نتاع لا طابلو فيريتي اللي تشفاو لها. هاي وين نرجعوا هنا، هذه كتبت النتيجة هذه مباشرة، درت اف اللي هي لا سورتي اللي هي بداية ا بي سي، ما كتبتش هادو، نكتب ديريكت اف. الآن اف هذه اللي راهي عندي هنا، رايح نخرج لي تيرم، هادو هما لي تيرم، نخرج لي تيرم من أجل الواحد ومن أجل الصفر. قلنا من أجل الواحد، من أجل الواحد تيرم من أجل الواحد هو عبارة عن جداء المتغيرات كما خرجتها في الإيكواسيون اللي فاتت، هي الجداء بين المتغيرات، بشرط اللي يكون صفر ناخذو متغير بار، واللي يكون واحد ناخذ المتغير نفسه. يعني كما هنايا الأصل المعادلة راه كان فيها صفر صفر صفر، على هذيك خذيتها أ بار بي بار سي بار، وقلنا وكي يعود عندي الصفر رايح ندير الجمع بين المتغيرات، ما نديرش ضرب، ندير الجمع بين المتغيرات بعين الأخذ، بعين الاعتبار أنه المتغير إذا كان صفر عنده صفر ناخذ نفسه المتغير، وإذا كان المتغير فيه واحد ناخذ بار، يعني العكس تماما، عكس الطريقة من أجل العكس هذه عكس هذه. إذا هنا متغير في الحالة هذه عندي صفر هنا وصفر هنا وواحد هنا، صافي واش ترجع أ بلس بي بلس سي بار. نكمل العلاقات تاعي هنا، العلاقات تاعي هنا، هم يخرجوا هذول، أنا يهمني هذول كيفاه نخرج من هذه نجي لهذه. كي نخرج هذه عندي المعادلة، سواء نديرها مجموع مضاريب اللي هي من أجل الواحد، يعني هذا الترم تاع الواحد زايد هذا الترم تاع الواحد زايد هذا الترم تاع الواحد زايد هذا الترم تاع الواحد، مجموع المضاريب، هذا ضرب وهذا ضرب، هذا ضرب وهذا ضرب من أجل الواحد، اللي هي أ بار بي بار سي بار زايد أ بار بي سي زايد أ بي سي بار زايد أ بي سي. أو ناخذ الطريقة الثانية اللي هي ضرب المجاميع. طبعا أنا هنا بديت نختزل باسكو مباشرة راه عندي الحالات قبل. هذا مجموع نضربه في هذا المجموع، نضربه في هذا المجموع، نضربه في هذا المجموع، اللي هي وكان ترجعوا ليه تلقاهم من أجل الأصفار،
تلقاو هذا المجموع فيه هذا المجموع فيه هذا المجموع فيه هذا المجموع. الآن حاب ناخذ شوية التعريفات برك. لا بروميير ميثود شنو قلنا؟ somme de produits. هنا on considère dans la table de vérité que les combinaisons des variables pour lesquelles la fonction vue 1، يعني ناخذ les termes اللي من أجلهم لا فونكسيون f تساوي واحد. f تساوي واحد. دون لا كومبينيزون دركا في لا كومبينيزون هذاك لو تيرم هذاك اللي نخدمو واش ندير؟ نرومبلاس لي 1 يعني الواحد. وين نلقى الواحد في الفاريابل؟ نرومبلاسيه بالفاريابل. يعني إذا لقيت واحد عند الأ ندي أ، وإذا لقيت صفر ندي أ بار الكومبليمون تاعو تاع الفاريابل ندي أ بار. إذا لقيت الواحد ندير أ، وإذا لقيت الصفر ندير أ بار. إذا لقيت البي ندير بي، إذا لقيت الواحد عند البي ندير بي، وإذا لقيت الصفر عند البي ندير بي بار، وهكذا. ويكون عندي جداء بين هذوك المتغيرات ainsi chaque combinaison va correspondre au produit logique de 6 variables ou de leur complément. يعني في الترم هذاك لازم يعود عندي جداء. هاو هنايا شوفوا هنايا قلنا كي يعود عندي المتغير فيه صفر، هذا من اولا الحالة الأولى اللي هي قلنا ميثود سوم دو برودوي. سوم دو برودوي هذا معناها هذا البرودوي زائد هذا البرودوي زائد هذا البرودوي زائد هذا البرودوي. خلاص هاو برودوي زائد برودوي زائد برودوي زائد برودوي. أولا لازم ناخذ فقط من أجل الواحد. وين كاين الواحد؟ برك نخزر وين كاين الواحد. شوف هنا وين كاين الواحد، هذه حاجة. ثانيا وين كاين الواحد نشوف المتغيرات هذون ثلاثة. إذا لقيت الأ تساوي صفر نديها أ بار بي بار سي بار. وإذا لقيت الواحد كيما هنايا واحد واحد راح ندير متغير بي سي، ندير أ بار بي سي كيما هنايا أ بار بي بار سي بار، وهنايا أ بار بي سي، وهنايا أ بي سي بار، وهنايا أ بي سي. يعني راه واضح كيفاش نخرج الترم. ومن بعد ندير الجمع. ندير الجمع بين المضارب هذوك، المضرب الأول زائد المضروب بين المتغير الثاني زائد المضروب الثالث زائد المضروب الثالث الرابع، اللي هما تاع الواحد والواحد والواحد واحد. هذه راه من أجلها هنايا من أجلها الواحد الواحد الأول والواحد الثاني والواحد الثالث والواحد الرابع اللي هما ربعة. واحد زوج ثلاثة ربعة. هذه لا بروميير ميثود اللي هي سوم دو برودوي. هنا راه لا فونكسيون سورا لا سوم لوجيك دو تو لي برودوي لوجيك ديجا تروفي اون دو اللي لقيناهم في الدو لي تيرم هذوك. دوزيام ميثود اللي هي برودوي دو سوم. برودوي دو سوم هنا on considère dans la table de vérité que les combinaisons de variables pour lesquelles la fonction vue 0 برك. يعني نروح نشوف وين كاين الزيرو، هذه وهذه وهذه وهذه، هذو هما لي زيرو. ناخذ عندي راه 4 تيرم، 1 2 3 4 1 2 3 4 ها هما 1 2 3 4. كيفاه ناخذ قبل لو تيرم؟ هنا لو تيرم ناخذو كي يكون الأ تساوي صفر نديها أ، ندي الفاريابل، كي يعود يساوي واحد ندي الكومبليمون. هنا العكس. واش قلنا دون لا كومبينيزون رومبلاس لي زيرو بار لي فاريابل اي لي 1 بار لور كومبليمون. يعني الزيرو نديه هو الفاريابل والواحد نديه هو الكومبليمون، يعني أ بار ولا بي بار ولا سي بار. Ainsi chaque combinaison va correspondre la somme logique. هنايا معناها هذه يعود عندي لا سوم بين لي فاريابل. هنايا لا سوم بين لي فاريابل، هذه الحالة الميثود الزاوجة. ومن بعد لا فونكسيون شنو هي تعود؟ سورا لو برودوي لوجيك اي تو لي سوم لوجيك ديجا تروفي اون دو. واش يعود الضرب نتاع كامل المجاميع اللي لقيتهم في قبل. ها هو الضرب الاول في المجموع الثاني في المجموع الثالث في المجموع الرابع. هذه لا فونكسيون. دونك هذه هي مجموع المضارب وهذه ضرب المجاميع. هنايا هاي الحالة الزاوجة قلنا الفورم الجبريك الزاوج، الطريقة الزاوجة تاع ضرب المجاميع. هنا ناخذ مثال واحد آخر. عندي مثال هنايا هاد طابل فيريتي، عندي أ بي اف هذا طابل فيريتي. واش ندير؟ نرومبلاسي زيرو بار الأ بار اي دوزيام زيرو بور بي بار. واش معناه؟ هنا تعود أ بار وهنا بي بار، وهنا واش تعود؟ أ بار بي، وهنايا أ بي. ها عندي 3 تيرم، هنا عندي 3 تيرم. واش معناها؟
وهنايا هذا كاين نخرج في الواحد. الميثود الاولى اني نخرج في الواحد صافي. واش تعود عندي ا بار بي بار بلس ا بار بي بلس ا بي. ا بار بي بار اللي هي الواحد الاول بلس ا بار بي اللي هي الواحد زوج بلس ا بي اللي هو الواحد الثالث. هذه الحالة الأولى. دوزيام ميثود عندي صفر واحد، وبالتالي يخرج لي تيرم واحد اللي هو ا بار بلس بي. أو العكس هنا الواحد صافي تعود ندي الفاريابل كومبليمونتي، والصفر ندي الفاريابل ويمام صافي تعود ا بار بلس بي اللي هو هاي مباشرة. معناها هذه راح تساوي هذه. راح من بعد إن شاء الله نحكو على سامبليفيكاسيون دو فونكسيون، معناها اختزال الدالة. قادر يعطي لي دالة كيما هذه ونبدا نحسبها الجبريكمون، نبدا نديمونطري حتى نلحق بالعلاقات هذوك اللي قريناهم قبل، نلحق الا بار بلس بي. معناها راني درت سامبليفيكاسيون فونكسيون من هذه رحت لهذه. هنا راني خرجتها مباشرة من طابلو دو فيريتي. على كل حال الآن نروحو باساج دو لا فورم الجبريك على طابلو دو فيريتي. يعني كي يعود عندي فورم الجبريك كيفاش نروح لطابلو دو فيريتي. هذه أنا راح نشرحها لكم مباشرة في الورقة، وراكم نتوما كي تقراوها هنايا راكم تلقاوها كيما راني شرحتها مباشرة في الورقة، باسكو باه يعود الوقت صغير ويكفيني الفيديو ما يعودش بزاف. الباساج عندي من لا فورم الجبريك، لا فورم الجبريك vers la table de vérité. ناخذ مثال. عندي لا فونكسيون اف دو ا بي مثلا تساوي ا بار بي بلس ا بي، ا بار بي بلس ا بي مثلا. واش ندير؟ اللي يكون بار مادام عندي ضرب زايد ضرب معناها مجموع مضاريب اللي هي الميثود الاولى. واش ندير؟ واش قلنا؟ نعكس برك الطريقه. واش قلنا كي قبيل قلنا كي يعود الصفر ندي المتغير بار، كي يعود واحد ندي المتغير نفسه. هنا نعكس، هنايا هذه معناها صفر وهذه معناها واحد، وهنايا هذه معناها واحد وهذه معناها واحد. دونك طابلو دو فيريتي مباشرة نقدر نديرو كيما هاك. عندي ا بي لا فونكسيون اف، ندير الاحتمالات ومن بعد نروح نبحث على هذا الاحتمال اللي هو صفر واحد. صفر واحد، صفر واحد ها هو يساوي واحد، والواحد واحد يساوي واحد، والباقي يساوي صفر. هذا مكان. علاه هنايا هاد لو تيرم صفر واحد درتو هنا يساوي واحد، وهاد لو تيرم درتو يساوي واحد، لأني انطلقت من الميثود الأولى لا بروميير ميثود اللي هي عندي جمع مضاريب. جمع مضاريب، جمع مضاريب واش معناها؟ قلنا هاي في جمع المضاريب كون ترجعوا تشوفوا هنايا الدالة هذه جمع المضاريب، هذا ضرب زايد هذا ضرب زايد هذا ضرب زايد هذا ضرب. جمع المضاريب تلقاو الاف تساوي واحد، تلقاو الاف تساوي واحد. معناها راني انطلقت العكس، درت الابار، ابار رجعته صفر، بي بار رجعته صفر، والسي بار رجعته صفر، ودرت اف تساوي واحد. ومن بعد الابار درتها صفر، والبي تساوي واحد، والسي تساوي واحد. هاي وين درت اف تساوي واحد. طبعا هذون هاني نكتبهم بار ديفو، ومن بعد نروح ندور عليهم نبحث عليهم في الدالة، في الدالة نتاعي اللي نلقاها موجودة في الدالة نكتبها هنا تساوي واحد، واللي ما نلقاهاش نديرها تساوي صفر. خلاص هذه حالة. نعطيك مثال واحد آخر. اف دو ا بي تساوي ا بلس بي فوا ا بلس بي بار. هنا واش تلاحظ؟ ضرب مجموعين، ضرب مجموعين معناها نقدر نخرج طابلو دو فيريتي تاعي كيما هاك. ا بي عندي 0 0 0 1 1 0 1 1 لا فونكسيون اف. هنايا عكس هذه، معناها هذا لو تيرم هذا كيعود كيعود متغير معناها راه صفر، كيعود متغير هنا راه صفر، هنا المتغير راه صفر، هنا المتغير بار معناها واحد. وهذا لو تيرم يقابل لي في الدالة اف صفر، وهنا يقابل لي
الصفر. واش ندير؟ معناها في الصفر صفر تساوي الصفر، في الصفر واحد، الصفر واحد تساوي الصفر، والباقي تساوي واحد. خلاص مفهومة هذه. نقدر نديرها لكم بطريقة واحدة أخرى. هذه الدالة وشحال تساوي؟ هذه الدالة أ بي في أ بي بار واش شحال تساوي؟ نقدر نوزع العادي، ندير الجداء العادي كما نعرفو، أ فوا أ، أ فوا أ زايد أ فوا بي، أ فوا بي زايد بي بار أ. طبعا تبديلي، نقدر ندير بي بار ولا بصح أنا دايما نحافظ على الترتيب أحسن، أ بي بار ومن بعد بي بار، بي بار. نزيدو نعاودو نخدمو. وشحال تساوي؟ أ فوا أ معناها أ زايد أ بي زايد أ بي بار زايد بي فوا بي، بي بار فوا بي شحال تساوي؟ المتغير كتضربو في العكس تاعو، في النفي نتاعو، درناها من الخصائص تاعو تساوي صفر، هذه تساوي صفر، وبالتالي خلاص هذه نلغيها. صح. نزيد ندير ما عليناش، نقدروا نخرجوا هنايا أ عام مشترك، أ بلس بي تروح تساوي واحد، ترجع أ بلس، معليش نكملوها بالاختزال ومن بعد نحكو. أ تخرج أ في واحد زايد بي، معليناش، زايد أ بي بار، واحد زايد بي، أي متغير تزيدو واحد تساوي واحد، وبالتالي ترجع أ في واحد تساوي أ زايد أ بار بي. بعد نزيد، هذه خاطئة، من بعد نعاود نخرج الأ عام مشترك، الأ عام مشترك هنايا نخرج هنا أ في واحد زايد أ بي بار. هذه لا هنايا الواحد خلاص هكا خرجت الأ عام مشترك. واش ترجع تساوي؟ ترجع هذه ثاني تساوي واحد، في النتيجة في الأخير معناها الدالة تاعي تساوي أ، الدالة تاعي كامل في الأخير تساوي أ. واش معناه؟ أنا كان تجو ترجعو أ شحال تساوي؟ أ تساوي صفر، هاي صفر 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 واحد واحد واحد، معناها هي نفسها هاي الدالة هي نفسها أ. معناها بعد الاختزال هاني برهنت باللي هذا الجداء ولا هذه العلاقة هاي تساوي أ، اللي هي نفسها. طبعا أنا راني استبقت شوية الأحداث في الاختزال. المهم هاي طريقة كيفاه من معادلة نقدر نروح لطابلو فيريتي، من المعادلة نقدر نروح لطابلو فيريتي. مازال نقطة أخيرة، أحيانا يعود عندي متغير غير واضح في الدالة. مثلا نعطيك مثال، عندي f de a b c تساوي a b plus a c plus a b بار c بار. خلاص هذه ركزوا معها مليح. الدالة هنا a b زائد a c زائد a بار b c بار. كيفاش ندير طابلو دو فيريتي؟ عندي a b c la fonction f 0 1 2 3 4 5 6 7. صح. كيفاش نعمر هذون؟ اول حاجه تلاحظوا لازم باش نعمر، باش ننتقل من طابلو فيريتي من ليكواسيون، من المعادله من ليكواسيون لطابلو فيريتي، لازم لي تيرم يعودوا فيهم ظاهرين جميع المتغيرات. هنا عندي 3 فاريابل ا بي سي لازم يظهروا في كل المعاملات جميع المتغيرات ا بي سي ا بي سي ا بي سي ا بي سي يظهروا كامل، باه نقدر مباشره نكتب لو تيرم كيما قبيل شفنا في المثال تاعنا هذايا. هنا عندي اون فونكسيون دو ا بي دو فاريابل هم ظاهرين في التيرم هذا، ظهر ا بي وفي التيرم هذا ظهر ا بي. هنايا ظهر ا بي ظهر ا بي، معناها ما عنديش مشكل. بصح هنايا او كاين مشكل. هنايا السي خاص، متغير سي. هذا السي واش معناه؟ نزيدو
بالصفر والواحد، نزيدو من أجل الصفر ونزيدو من أجل الواحد، لازم نزيدو، وبالتالي لازم نكتبها كيما هاك أ بي سي بار زايد أ بي سي. هاذون زوج، هاذون دو تيرم راهم داخلين في الأبي، في الأبي هادي. أبي هادي زدتلها السي وزدتلها السي بار، التيرم اللي ناقصني زدتو من أجل الصفر ومن أجل الواحد، زايد أسي. أسي واش يخصني؟ يخصني البي، معناها ندير أبي بار سي زايد أبي سي. هاي البي زدتها، هذه أسي هي نفسها، وزدت البي من أجل الصفر ومن أجل الواحد. والمتغير الثالث هاو فيه العامل الثالث فيه جميع المتغيرات الظاهرين في 3. دونك واش تخرج لي في الأخير؟ واش راح ترجع للأخرى؟ 1 1 0 1 1 0 1 1 1 1 0 1 1 1 1 و 0 1 0 0 1 0. خلاص هذا هما كامل. نروح نبحث عليهم في الدالة وندير من أجلهم تساوي 1. عندي 6 اللي هي هذه تساوي 1، وعندي 7 اللي هي هذه تساوي 1، وعندي 5 اللي هي هذه تساوي 1، وعندي 7 هاي نفسها خلاص معاودة، وعندي 2 تساوي 1، والباقي نديرهم أصفار. خلاص هاني انتقلت. هذه مهمة، كيعود عندي متغير مفقود غير موجود في المعامل تاعي لازم نبينو بكلتا حالاته، من أجل الصفر ومن أجل الواحد. كون تعود عندي دالة كيما هنايا، هاو عندي متغير واحد مفقود، صافي تخرج لي حالتين، كيعود عندي متغير واحد تخرج لي حالتين. كون يعودو عندي متغيرين اثنين ماهمش واضحين، يعني الدالة تاعي اف دو ا بي سي مكتوبة بدلالة ا بلس ا بي سي بلس ا بار بي سي مثلا. هنا عندي دو فاريابل مون كونت، عندي البي وعندي السي. شحال تخرج لي احتمال هنايا؟ واش راح كاين احتمال غايب موش موجود؟ مادام عندي دو فاريابل معناها دو على بسونس دو 4، أنا عندي 4 فاريابل ولا 4 كومبينيزون مون كونت. صافي لو تيرم A sera comme ça A B C A B C A B C A B C. الأولى بار ومن بعد بار هنا، بعد بار هنا، بعد هكا. هادو هما الاحتمالات اللي هما 1 0 0 و 1 1 0 و 1 0 1 و 1 1 1. هادي من أجل برك لو تيرم A، من أجل لو تيرم A. صافي كيعود عندي دو فاريابل مون كونت ستادير دو على بسونس دو 4، 3 فاريابل مون كونت ستادير دو على بسونس 3 8، 4 فاريابل مون كونت ستادير دو على بسونس 4 16 كومبينيزون اي انسو دو سويت. اسكو سي كلير؟ هذه اللي راهي موجودة هنا عندنا هنايا باساج دو لا فورم الجبريك على طابل فيريتي. حنا حكينا على لا سوم دو برودوي دو سوم، هذا شفناها قبل حكينا عليها. حكينا على حالة ها هنا ما عنديش ان فاريابل مون كونت، اوكين فاريابل مون كونت، نكتب ديريكت لي كومبينيزون تاوعي هامين الكومبينيزون، بعد نروح نبحث عليهم طابل فيريتي وندير من أجلهم 1 1 1. عندي حالة هنا مثلا ان فاريابل مون كونت اللي هو سي، راح نديرو هنايا نزيدو من أجل الصفر ومن أجل الواحد. طبعا كي ترجعو الاحتمالات راك تفهموها، كي تشوفوها هنا كيما راني شرحت تلقاو هذه الحالات، ومن بعد تلقاو طابلو فيريتي هذا. طبعا هاني شرحت قلت لكم كيعود عندي واحد فاريابل مون كونت راح ترجع عندي احتمالين الصفر والواحد، كيعود عندي دو فاريابل مون كونت راح يعودو عندي 4 ايطا اللي هي دو على بسونس دو 4 0 0 0 1 1 0 1 1. كيعود عندي 3 فاريابل ستادير 8 ايطا اللي هما 0 0 0 حتى ل 1 1 8 احتمالات. يعني هي لا فورم دو 2 على بويسونس لو نومبر دو فاريابل مون كونت. خلاص ان شاء الله الحصة الجاي نبداو في سامبليفيكاسيون دو فونكسيون لوجيك. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.